عليكم البنات، كيف دايرين؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله، ويلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. وما نساوش الميمات ديالنا حتى هما، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي. المهم هنا قبل ما غادي نبدا la vidéo، كيف العادة باش الله يبارك لنا في الفيديو ديالنا، ما نساوش الصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. هنا البنات غادي نبدا معكم بواحد الرزيمه اللي هي ديال الفن. بزاف اللي كيقولوا لي واش عندك ال beige clair. هادي طروفه يعني كبار métrage، اللي بغات تخرج واجهات، اللي بغات. المهم انا كنبغي نوصل لكم غير الفكره، يعني بشحال غادي يقدر تخرج لك هاد الرزمه. كاينه اللي ما غاديش نقدر نقول لك شحال فيها من métrage، كاينه اللي ما كتعرفش يعني مش غنقول لك شحال من مترو، كاينه اللي ما كتعرفش شحال غتخرج لهم من مخده، يعني شحال ديال الديبارات او الا كانوا الفرماجات او لا. انا كنحاول ما امكن كنفصلها بحال هكا بالعبارات ديال العلو ديال 60 في المخده، والعرض ديال المخدة راه كيبقى ديال كل وحده، يعني اختيار ديال كل وحده. هنا كيف ما غادي يبان لكم، هنا كاينين جوج ديال les motifs، تبارك الله ما شاء الله، توب شكل راسو، لا داعي انني غادي نبقى نقول لكم انه زوين او لا شي حاجه بالمعرق. البنات هنا هذا المعرق ما تخافوش منه، بما انه كنقولوا مطروز، راه ديما كنقولها لكم. وال première ديال الثوب ال qualité، شوف راه قد ما كان الثوب كان قديم راه كان زوين، دابا هادشي اللي كيخرج. المهم اش غادي نقول لكم وصافي. المهم هنا شوفوا كما غادي يبان لكم هنا، بما ان كنقولوا مطروز المعرق، شوفوا هنا غادي يبان لكم راه كاينه الخياطه، يعني هذا راه كله مخيط، ما غتخافيش منه غتقولي داير غديري ليه بحال هكا او لا في التصبان غادي يبدا يتحيد لك او لا. لا بالنسبة للموزون ولا بالنسبة للمعرق، ومطروز على ال première البنات، الثوب داك الغليظ، يعني شي حاجة ال qualité. المهم هنا غادي نشارك معكم الاول شحال عندنا ديال المخاد وشحال ديال سميتو، عاد غنمشيو للديبارات، يعني الواجهات. اللي بغات دير واجهات كاملين هما كاينين هنا تبارك الله. ها هو الثوب هنا مطوي على جوج. العلو دائما كناخذ 60 في العلو، وفي العرض راه كيبقى لك انت الاختيار. الا كنتي باغا تخرجي واجهات، ها هي عندك هنا جوج ديال الواجهات كما غادي يبان لك. شو الورده راها مكونسونطريه في الوسط. وهنا الا بغيتي تخرجي واجهات، عندنا هنا جوج، ها وحده ها جوج، وجوج ديال النصوصه اللي هما هادو. دائما ملي كنقولوا النص ديال المخدة، راه النص ديال المخدة كنقصدوا به النص ديال المطروز والنص ديال ال simple، يعني حتى حاجة راه ما كضيعش. surtout المطروز تبارك الله راه يعني داير الثمن، واش غتقطعي وتلوحي. المهم تخرجي واجهات وديري النصوصه ديال المخد، كتحطي مخده من المخده. المهم هنا كما حسبت معكم، هنا عندنا جوج ديال الواجهات وجوج ديال النصوصه تبارك الله. الا غلطت في شي حساب ولا شي حاجه، نتوما راكم متبعين معايا في الفيديو. المهم هنا قلنا عندنا جوج ديال المخاد وافيين وجوج ديال النصوصه، كيقولوا اربعة. ها هما البنات، عندنا هنا جوج، هنا جوج البنات، ها هما الوردات غتبان لكم كونسونطريه في كلهم في المخاد، يعني ما غتجيكش وحده طالعه وحده هابطة. هنا قلنا جوج، ها ثلاثه، ها اربعة ديال الوجوهه وربعه ديال النصوصه. سواء كانت عندك المخدة ديال 80 او لا ديال 85 او لا ديال 90. بالنسبة لهنا قلنا عندنا اربعة الوجوهه وربعه نصوصه. تبعوا معايا الاخوات، يعني الرزمه تبارك الله راه فيها وكاين عاد الزايد، كاين كثر حيت الثوب فيه الزايد، يعني كاين كثر من العلو. كما ذكرنا اربعة ديال الوجوهه، ها خمسة، ها ستة، ها سبعة. عندنا سبعة ديال الوجوهه من هاد ال motif، سبعة الوجوهه وسبعة نصوصات، كنقولوا 14 مخده. المهم هنا كنهضروا على الواجهات، عندنا هنا سبعة ديال الواجهات وسبعة ديال النصوصات، كنقولوا 14 مخده. كما ذكرنا 14 مخده بسبعة ديال الوجوهه وسبعة ديال النصوصه. وفي ال motif الثاني دائما كنبغي نخرج لكم غير الا كان الله غالب، الا كان الثوب ما وافيش يعني في الديبارات، كنبغي نخرج لكم المخاد اللي غادي يكونوا مع الديبارات ديالهم. ها هو هنا، حيت راني كنحيد 60 ديال العلو ديال المخدة كما غتبان لكم هنا. هذا راه matelassé ال motif الثاني، شي حاجة ديال الفن البنات. شوفوا ما شاء الله، شي حاجة يعني شاكرة راسها، لا داعي غادي نبقى نقول لكم زعما والله انا راه كنبقى نشوف هذه كتلفني على الاخرى. المهم هنا عندنا العلو ديال 60 البنات. عندنا هنا هذا العلو ديال 60، كنحيدو الاول وما كنتبقى كنخليه مضام، وديك الساعة كنقول شحال فيهم في المضام ديالهم. بالنسبة هنا عندنا العلو ديال 60 اللي ذكرنا، عندنا 7 ديال الواجهات و7 ديال النصوصات، يعني ها هو وجه اخر هي 8 والوجه الاخر هو 9، يعني عندنا 9 الوجوه و9 ديال النصوصات. كيقولوا لنا عندنا 18 مخده، يعني 9 ديال الوجوه و9 ديال النصوصه هي 18 مخده اللي غادي تخرج لك هاد الرزيمه. يعني تبارك الله راه 9 ديال الوجوه، حنا كنقولوا غير 60 في العلو ديال المخدة 60. الا كنتي باغا غير جوج وجوهه كيعطيك متر و20 ديال الثوب. انت الا كنتي باغا تمشي تاخدي غير الثوب يعني متر و20، نقولوا حنا بغيتي تخرجي غير جوج وجوهه، وشو المطروز راه ال qualité راه ما كاينش قل من 150 درهم. هذاك اللي كتسمعوا به 150 سميتو ب 150 120 100 درهم، هذاك راه ال deuxième اللي خرج مطروز على الثوب ديال الزبده. والاغلبيه بزاف يعني اللي جربوه كيقول لك راه كيتنسل وداك الثوب ديالو يعني ماشي لا علاقة. واش ال premier ديال الثوب داير 100 درهم المترو، هو مطروز كامل دايرين ليه 100 درهم، يعني راه اش غنقول لكم. المهم اللي بغيت نوصل لكم، منين تلقاو الثوب ال qualité المزيانه ما تفكروش، يعني خذوه بعينيكم مغمضين. كما ذكرنا عندنا 9 ديال الواجهات و9 ديال النصوصه، هما كيقولوا لنا 19 مخده تبارك الله يعني في هذا الرزيمه. هنا عندنا 4 ديال المضام. ما بغيتيش انت ديري هنا هادو كلهم واجهات، تقدري هنا ديري في العرض ديال 60 باش يجيوك مع المضام ديالهم، تخرجي من هنا 4، يعني هاد الثوب هذا يعني 1 2 ها 3 ها 4 غادي يخرج لك 4 ديال المخاد اللي غادي يكونوا العرض ديالهم ديال 60. المهم العلو طبيعة الحال راه كاين كثر، حيت الثوب العرض ديالو راه فيه متر و70 متر و40. كنتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوني، كنحاول ما امكن. يعني الاخوات كاين تبارك الله اللي كيفهموا في هذا الشيء راه لا داعي كاع نشرح، وكاينين يلاه كيدخلوا كيقولوا لك بغينا نخيطوا ولكن ما كنزعموش. ها هو البنات عندنا العرض في الثوب 53، يعني المضام ديالك فيهم 53، يعني شي حاجة ما شاء الله. سميتو بالنسبة للمضام عندنا 1 ها 2 ها 3 1 ها 2 ها 3 ها 4. عندنا هنا 4 ديال المضام البنات. عفوا كيتخلط لي مع داك ال matelassé، كنخاف انني والله ما يدوز عندكم الزايد ولا نحسبوا بالناقص. 1 2 3 ها 4. المهم عندنا هنا 4 البنات اللي ذكرت معكم فيه تبارك الله العرض ديالو 53 في العرض. انا غنحل معكم الثوب وغتشوفوا يعني شي حاجة اش غنقول لكم ديال الفن. شوفوا كيفاش داير. ها هو هذا بالنسبة لهذا راه الطرف كبير، حيت ما قدرتش نحلو في الاول باش نعطي لكم بالضبط العبارات شحال غادي يقدر يخرج لك. المهم هنا شوف تبارك الله الثوب كيفاش داير، يعني هذا ديري به المضام وديري معاه المخاد كما ذكرت معكم. داك الطرف اللي فيه العلو ديال جوج واجهات نتوما خرجوا منه 4 ديال المخاد اللي غيكونوا في العرض ديال سميتو ديال المضام. شوفوا تبارك الله شي حاجة يعني شكرا راسها. المهم بالنسبة لهذا ها هو الطرف ديال المعرقه البنات. شوفوا البنات كيفاش داير، شي حاجة اش غنقول لكم زوينة ما شاء الله. الطرف الثاني اللي هو هذا مخرج لكم كما ذكرت 3 ديال الواجهات و3 ديال النصوصه، يعني رزمه ما شاء الله فيها. ها هو الطرف اخر البنات اللي غادي نخرج لكم حتى هو 2 ديال الواجهات و2 ديال النصوصه. ها الطرف الثالث، يعني فاش كيكون هاد ال blanc cassé اي اكسسوار حطيتيه معاه كيجي معاه زوين. اي اكسسوار حطيتيه البوردو انا كيعجبني معاه بزاف البوردو، واخا كيشكروا بزاف ال brique كيعجبهم، ولكن البوردو احسن. المهم هنا البنات كما ذكرنا معكم في الثوب عندنا هنا 19 مخده البنات، 9 ديال الواجهات و9 ديال النصوصه و4 ديال المضام تبارك الله اللي هما ديال 53. بالنسبة للثمن ديال هذه البنات راها كتبقى ب 1000 درهم. اللي عجبها هذا الموديل ما عليها انها تسكرينيه وتواصل معايا. وهنا البنات غنمشيو لهاد سميتو، لهاد الموديل اللي هو تبارك الله حتى هو يعني خرج في اللوينات ديالو كامل، الالوان ديالو زوينين. هذه كماله اولا شي séjour اولا يعني اللي عجبكم. المهم كاينين عندنا هنا جوج ديال les motifs كما غادي يبانوا لكم هنا. ها هو عندنا هنا واجهه. دائما ملي كنقصدوا بالله هذه واجهه كيكون النص ديالها نص، يعني نص مخده كانت، سواء كانت عندك واجهه ديال 80 اولا ديال 90. المهم كنتي كتحيدي العبار ديالك، هذاك اللي كيشيط لك من هنا كتخرجي منه النص ديال المخدة، اولا خرجي منه ثلاثة ديال المخد اللي غادي يكونوا في العرض ديال 47. يعني هذا غادي يخرج لك ثلاثة بحال هكا، يعني في هذا العرض. يعني عندنا هنا ثلاثه، ها هو البنات كاينين ثلاثة اخرين، هي سته. الا كان عندك شي séjour ها هما ستة ديال المخد، وهادي هادو وظفيهم بحال هكا. ها هو عندنا هنا العرض، يا اما غطويه على جوج خرجي منه ديبارات، او لا طويه على جوج خرجي منه جوج ديال الديبارات، او لا بغيتي ديريه واجهه ديال يعني ديريهم مخاد كاملين وديري طلميطه، صافي كيبقى لك الاختيار. بالنسبة لهادو، هادو دائما كيبقاو لنا يا اما توظفوهم الاخر les accessoires، او لا تدخلوهم. كاين اللي كيديرهم غرغرات، يعني شفتو هذا كيطوى على ثلاثة كيقسموه، او لا على اربعة كيخرجوهم بحال هكا، وكيخرجوا منهم دوك الغرغرات اللي كيطلعوا في السدادر. يعني واخا يكون غير واحد القليل مع ال simple، سبحان الله العظيم كيهرس داك ال simple. او لا يعني غنمشي معكم انا بالعبار ديال المخاد. هنا ثلاثة ديال المخاد، هنا حسبنا ثلاثة ستة، وهنا حسبنا ثلاثة هي تسعود. ها هما تسعود ديال المخاد، وكاينه هنا مخده اخرى من هذا. دائما هذا راه الشايط حيت كنعبر معكم 60 في المخده. المهم هنا عندنا 10 ديال المخاد تبارك الله، والعرض ديالهم الا كنتي باغا ديري 10 ديال المخاد عندك هنا سميتو عندك هنا 10 ديال المخاد ديال 47. بغيتي ديري واجهات عندك وجه جوج ثلاثة وثلاثة ديال النصوصه مع هاد النص كيقول لك ربعة. يعني تبارك الله الرزمه فيها. بالنسبة للثمن ديال هذا البنات راه كيبقى ب 170 درهم. اللي عجبها هذا الموديل ما عليها انها تسكريني. وقبل ما غادي ندوز معكم هذا البنات نسيت بالنسبة لهذا البنات، ها هو كاينين بزاف اللي دخلوا عندي تقطعوا من عندي، خدوه من عندي. هذا اللي بغاتو بال métrage راه كيبقى ب 130 درهم. هذا المخضر البنات، هذا سميتو هاد ال vert eau، داك المخضر، يعني حطيته لكم مع هذا حيت هذا راه داك المخضر ماشي داك ال vert eau اللي كيمشي لل gris. ملي كتكون شي حاجة واخا يكون الفرق غير قليل في اللون، راه كنقول لكم راه كاين الفرق في اللون. الاغلبية دابا ولاو كيديروا هذا في الطلامط، يعني كيعجبهم حيت مخدوم كامل ومطروز، يعني شي حاجة ما تخافيش منها. المهم اللي بغات هذا البنات راه كيبقى ب 130 درهم. اللي عجبها دخل عندي. هنا عندنا simple اللي بغات تكمل به الجناب ديال المخاد او لا les accessoires او لا يعني اللي عجبك. انا غنحل معكم هنا طروفه، ها هي كاينه كوسانه كاملة مخيطه وجه وظهر. هاد الرزيمه تبارك الله راه فيها، ها هما كاينين les coussins. غنحسب معكم ديال 45 البنات، 1 2 3 4 5 6 7 8. عندك هنا 8 ديال les coussins، سميتو 8 ديال les coussins. يعني الا كنتي باغا وجه وظهر غتخرجي من لهنا 4. حنا ميترو كيخرجنا 3 ديال les coussins، تتصوري 3 ديال les coussins. الا بغيتي ديري غير ميترو يخرج لك 3 ديال les coussins وغتاخديه ب 100 درهم. وبالنسبة لهادو ها هما كاينين السماطين اللي كيمشيو في الجناب. مثلا بغيتو ديروا المخاد ديال 47 راه كتكملوا من هادو، ها هما طوياهم على العلو ديال 60. يعني عندك هنا مخده 2 3 ها 4، وعندك هنا ها هو البنات 76 سنتيم في العرض على متر 40، يعني في هاد الرزيمه. شوفوا تبارك الله عندنا هنا هاد سميتو، يعني عندك 76 وعندك هنا 4 ديال les coussins وجه وظهر، وكاينه كوسانه مخيطه، يعني شي حاجة اللي زعما تبارك الله فيها. كما قلت لكم غير مترو غيخرج لكم 3 ديال les coussins وجه وظهر، يعني هادشي كامل اللي عندك هنا كله فضل ديالك. يعني بالنسبة للثمن ديال هذه البنات راه كتبقى ب 130 درهم. اللي عجبها هذا الموديل ما عليها انها تسكرينيه وتواصل معايا. بغاتها بوحدها نبيعها، بغاتها مع الموديل ديالها الثاني غادي نبيعو ليها. عندنا هذا الموديل في ال beige clair، يعني رزيمات اللي كيكونوا، كنبغي ندير لكم في الفيديو نوع لكم اللي يكون شي حاجة كبيرة وشي حاجة صغيره، يعني كل وحده على قدها. المهم هنا هادو كيبقاو ديال الديكور وهادو مخاد. المهم هذا كان عندك séjour خرجي منه des barrettes. دائما ملي كيكونوا سماطي ما تخافيش منهم، يعني انت كتفصليهم كما بغيتي. كان عندك séjour خرجي منه des barrettes، جوج ديال des barrettes وديري معاه المخاد. كنتي باغا تستغليه كامل، يعني مخاد وديري طلميطه simple، اولا كان عندك شي matelassé اولا شي حاجه. المهم هنا بالنسبة لهذا الموديل كما غادي يبان لكم هنا، ها هو البنات. بالنسبة للستيلو البنات اللي غادي يبان لكم هنا، ها هو، بغيت نوضح لكم، ها هو مكونسونطري، حيت غير انا الطوية ما طويهاش نيشان، يعني ما حتى بديت كنعبر عاد بان ليا ستيلو. ها هو، نتوما غتمشيو على التقطع ديال الستيلو. ها هو البنات، شوفوا، يعني انت ما غيجيكش ستيلو في الوسط، يعني هنا كنبغيو 60 في المخده. ها هو البنات، عندنا 60 في المخده. اذا نتيا غتمشي تقطعي من لهنا، غتقطعي من لهنا وكتخلي الورده راها في الوسط. غير زعما الا كنتو شفتو ستيلو صافي، على ود هادشي وضحت لكم فيه، حيت كله مشى بحال هكا بالستيلو، ولكن غتقطعوه كما ذكرت معكم. هنا راه كاين العلو ديال 60 وكتقطعي، هذاك هو العلو ديال المخده. المهم هنا غادي نمشي معكم في الحساب ديال المخاد. عندنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود. ها هما تسعود وها 10. نسيت ما ذكرتش معكم العبار شحال فيها في الصمطه. ها هي البنات، هذه فيها 40 وهذه فيها 44. كما ذكرنا هنا تسعود، ها 10، تسعود، ها 10، ها 11، وكاينه كوسانه يعني وجهه كامله. ها هما النصوصه ديال les coussins اولا les cales اللي عجبكم. عندنا واحد، جوج مسورجين، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة. الا كنتي بغيتي تكملي المخاد، ها هما كاينين جوج ديال النصوصه اللي كيمشيو جوج في المخده. اولا دائما انا ملي كتكون الورده ناعسه ما كنصحكمش بها، خدموها لسميتو les cales اولا les coussins، يعني فين ما دخلتيها احسن من انها تجي يعني ورده دايرة ورده ناعسه. المهم هنا البنات بالنسبة لهذه كتبقى ب 160 درهم. اللي يعجبها هذا الموديل ما عليها انها تسكرينيه وتواصل معايا. عندنا هنا البنات هذا الموديل ديال المبره، اللي بغات شي حاجة تفرش انها مبره ولكن نفسها سميتو روميه، يعني اللي بغات شي حاجة بحال هكا. انا دائما كنطوي معكم العلو ديال المخاد كيكون فيهم 60، وهاد ديما ملي كتلقاو هاد الشايط يعني راه شايط تقدروا توظفوه les coussins اولا les cales dos. غادي يبانوا لكم هنا هاد اللوينات، كاين ال gris في ال dégradé ديالو، عندنا هنا هاد البوردو حتى هو في ال dégradé ديالو داخل فيه واحد الباج، يعني شي حاجة زوينة. ها هو البنات كما غادي يبان لكم هنا، شوفوا شي حاجة ديال المبره ولكن نفس الوقت روميه، يعني الزواقه ديالها رومية وال qualité ديال الثوب يعني راه ما عليهش الهضره، شي حاجة زوينة وغليظه، ماشي داك الثوب اللي كيكون بحال هكا رقيق، يعني بمجرد انه الا كان الكلاس بزاف كيتمحى ليه هذا، يعني كتمشي ليه la brillance وهاد الثوب، يعني هاد الثوب ديالو يعني كيتمحى، ولكن هذا شي حاجة زوينة. هنا غادي نعبر معكم شحال غادي يخرج لكم ديال المخاد، سواء يكونوا واجهات او لا، حيت هذا راه طرف الثوب ديال الطرف ديال الثوب كبير، يعني سواء كانوا واجهات او لا نصوصه ديال المخاد. المهم هنا غادي نعبر حنا غير نصوصه ديال المخاد. عندنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. إذا غيخرج لك هنا 15 مخدة اللي غادي يخرج لك من هذا. إلا كنتي بغيتي ديري بحال هكا نصوصة ديال المخاد، ديري بحال هكا، هذا يكون يا إما نص غتكمليه بهذا وتلعبي كامل على التلميطه بحال هكا، او لا تدخليه في les accessoires في سميتو، يعني في النصوصه ديال المخاد وديري التلميطه في ال gris، يعني اللي عجبك. ما عرفتش واش عندي شي طرف بحال هكا في ال gris، وراه شاركته معكم يعني باش تشوفوا سميتو الموديل كيفاش كيجي. المهم هنا بالنسبة لهنا عبرت معكم هنا 15 مخده، وغنحسب معكم هنا شحال عندنا من مخده: واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. إذا هنا عندنا 12 مخدة في هذا، وهنا 15 مخدة. بغيتي ديري واجهات تلعبي وحدة بالوحدة، غديري وحده هكا وحده هكا، وديري ليا التلميطه في واحد اللون، يعني يكون التلميطه في لون واحد، وغديري مخده بحال هكا، مخده بحال هكا، اولا ديريهم مصوصه. راه تبارك الله عليكم، راه مخترعات. شي وحدات كيدخلوا لعندي كيقول لك الله العظيم كناخذ منكم حتى انا افكار. كما ذكرنا هنايا، بغيتي ديري واجهات، عندك هنا واحد، جوج، ثلاثة، ها أربعة، وربعة ديال النصوصة هي ثمانية. بغيتي أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، ها تسعود. عندك تسعود ديال الواجهات وتسعود ديال النصوصه، هما 18 مخده تبارك الله. وديري التلميطه، الا كان عندك شي بيت الكلاس او لا شي حاجه، ديري التلميطه غير ديك الرخيصة وتبدلي، باش مرة اخرى يجيك عاود تبغي تبدلي عاود الثوب، حتى حنا نخدموا معاكم. المهم هنا البنات، بالنسبة لهذه كاملة كتبقى ب 200 درهم. اللي عجباتها ما عليها انها تسكرينيها. ولكن شوفوا تبارك الله، راه حيت مطويه، كون غنجي نحلها لكم وتبان كلها محلوله، راه غتبان لكم طالعه بحال هكا. ولكن انا كيعجبني نبقى نشارك معكم بحال هكا، لا نتوما يعني كيبان لكم داكشي بوضوح، ولا انا كيجيني الخدمة يعني ساهل. وهنا هاد ال bleu jean البنات، اللي عندها حتى هي شي séjour بحال هكا صغير، او لا بغات تكمل كماله، يعني اللي عجبك. بالنسبة لهذا البنات، راه فيه جوج ديال المخاد، مطوي على جوج كما غادي يبان لكم هنا، يعني العرض ديالو ها هو البنات ديال 68 في العرض. وكاين طرف اخر هنا ديال ها هو 47. الا بغيتي تخرجي جوج ديال 47، اولا بغيتي تخرجي منه جوج ديال الواجهات ديال المخاد، ها هو البنات كما غادي يبان لكم هنا. او الا بغيتو تمشيو على نفس العبار، كان عندك séjour فيه ستة، الا كانت عندك الجلسة غير ديال جوج ديال السدادر، يعني كل سداري كياخد جوج او لا ثلاثة ديال المخاد، وحده كتمشي مقنته، يعني راه عندك هنا بالزايد الا كان عندك جوج ديال السدادر. الا كنتي بغيتي تخرجي هذا يكونوا في نفس العبار بحال هكا ديال 68، حيت غنحيدو شوية ديال ال simple. هنا قلنا جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، تبارك الله، يعني مخرجالك يعني ستة. إلا كان عندك شي séjour، واللون الأغلبية كيبغيوه السيدات اللي كيكون عندهم بحال هكا الوليدات صغار، والله يحسن العوان، غادي نبقاو مقابلين غير هادشي ديال التصبر. المهم بالنسبة لهذا كيبقى ب 120 درهم. وعندنا هذا شي حاجة اللي ما كدورش بزاف في الاسواق، شي حاجة اللي كتكون قليله، يعني شي حاجة زوينة البنات كما غادي يبان لكم هنا. شوفوا تبارك الله هاد المورد كيفاش داير، كيفتح النفس والله العظيم، بحال شي جرده عندك في الدار وتبقاي تشوفي فيها. شوفوا تبارك الله، هذا طرف ديال الثوب ها هو غادي يخرج لك جوج، انا غنشارككم معكم جوج ديال المخاد وشايط، ها هما ديال 80، العرض ديال 80. شوفوا تبارك الله، خرج لكم جوج ديال المخاد ديال 80 اللي هو العرض ديالو وال motif الثاني ديالو. هادو اللي حطيت لكم كاملين شي séjour ات بحال هكا يكونوا صغار. هنا قلنا جوج ديال المخاد، وهذا خرجي ليا منه. كان عندك اقل عدد ديال المخاد تقدري انك تخرجي من هذا حتى هو جوج ديال الواجهات، الا كانوا عندك ديال 80 اولا ديال 90 اللي عجبك. ما كانش عندك بغيتي تخرجي هادو يكونوا كاملين في نفس العبار، غادي يخرج لك هنا 6 ديال المخاد اللي غادي يكونوا ديال 47 بحال هكا، وهذا غتخرجي منه جوج ديال المخاد ديال 80، يعني هذا كتحطي في وسط هادو، يعني هذا حيت هذا غالب على هذا. مهم كنبغي نوصل لكم الفكرة غير بشحال فيها في الرزمه، ولكن الراي الاول والاخير دائما راه كيبقى ديالكم البنات. كما ذكرنا هنا، شو تبارك الله، راه المخاد ديال 80. هنا بغيتي الواجهات ديال المخاد 80، سواء ديال 90 اللي بغيتي، ولا بغيتي ديهم ديال 47. عندنا هنا 6 و7، ها 8، 8 ديال المخاد اللي عندك في هذه، وكتبقى كاملة ب 130 درهم. وكاين هذا الموديل البنات حتى هو. كما ذكرت، انا كنبغي نوصل لكم وصافي الفكره. اللي عندها شي كماله او لا شي séjour او لا، يعني كيبقى لك الاختيار. ها هو البنات، عندنا هنا الطرف، ها هو. الا بغيتي تخرجي منه ثلاثة ديال النصوصه ديال المخاد، نخرج لك ثلاثة ديال النصوصه ديال المخاد ديال 47، او لا خرجي منه سميتو واجهه. الا كان عندك كماله بغيتي تكملي واجهه، كاينه اللي كتدخل عندي باغا غير واجهه، باغا غير départ، يعني كتكون عندها رزمه باغا غير تكمل. بالنسبة لهذا البنات ما فيهش العلو ديال 60، لا البنات، فيه 49. يا اما يخدم لكم المخدة ديال الفرماجه او لا وظفوه départ. départ الا كانت الورده جات بحال هكا، ماشي الا كانت، حيت ال départ ات الاغلبية كيجيو الورده تكون بحال هكا، ولكن المخدة انا ما غاديش ننصحك انك ديريها بحال هكا، يعني تكون ناعسه. ولكن départ كيما كيتحط راه كيجي بحال هكا في الخياطه. المخدة لا البنات. المهم هنا يا اما خدموه départ، تبارك الله راه ديال 43، او لا المخدة ديال الفرماجه. وكاين هنا ها هو départ اخر البنات، حتى هو فيه 37 في العرض. وكاينين هادو مسورجين البنات، نصوصه ديال المخاد كما ذكرنا. هنا عندك ثلاثة ديال المخاد، ها 4، ها 5، ها 6. المهم هنا عندك 6 ديال المخاد ها هما، وجوج départ ات، يعني تبارك الله راه فيها. الا كانت عندك شي جليسه صغيرة باغا تحلقي ليها وتصاوبيها، يعني راه مخرجه لكل لون زوينة البنات، في ال beige clair، داك ال turquoise وال marron، يعني الالوان ديالها زوينين. بالنسبة لهذه البنات راه كتبقى ب 80 درهم. وهذه البنات عندنا هنا يعني فيها مخده مخيطه، ها هي مهم هنا بالنسبة لهذه البنات ها هي هنا كاينه مخده واجهه، والظهر ديالها راه بسميتو بالمطروز. ها هو البنات الثوب ديالها، هذا اللون في ال beige taupe. اللي عندها شي كماله ديال هادو، ها هي عندنا هنا مخده، وكاين الطرف ديال الثوب بغيتي تخرجي منه، او الا ما كانش عندك كماله عندك شي سداري صغير كما قلت لكم، واخا يكون غير قنيت وما تخمطيش ليه وقاديه بحال هكا. مثلا عندك هنا هذه مخده راها مخيطه ما غتحتاجي فيها والو، وهذا غادي يخرج لك جوج ديال المخاد وشايط لك الخير، حيت هذا راه فيه العلو اكثر من 60. حنا كنبغيو غير 60، راه كيتقطع على 60 وكيتخيط، كاين اللي كيقطع على 55، كتلقى المخدة في الاخر في 50، يعني كل واحد كيفاش. هنا عندنا حنا 60، يعني كنبغيو المخدة 60 كما غتبان لكم، وهذا غادي يشيط لكم les accessoires، يعني تقدي بها يا اما كان اللقمانه او لا بغيتي كان عندك شي داري صغير. هنا عندنا مخده مخيطه، وهذا مخيط لك مخرج لك جوج ديال المهاد. اذا هذه كاملة تبارك الله غادي تبقى لكم ب 70 درهم. شو ما شاء الله، يعني مخده مخيطه وجوج ديال المصوصه اللي هما تبارك الله ديال 70، يعني مخرجه لك. المهم هنا بالنسبة لهاد الموديل البنات ديال الصاري، هادو فيهم واجهات ديال المخاد، يعني الصاري تبارك الله مازال راه شي حاجة اللي ما كديموضاش كاع. المهم بالنسبة لهاد المخاد في ال beige clair مطروزين بداك الصم، كنتمنى يكون كيبان لكم واضح بحال هكا في الكاميرا. هنا عندنا واجهه ديال المخدة، هاد الثانية البنات ها هما المخاد راهم ديال 90، ها هما البنات 93 بلا خياطة، يعني كتبقى لكم 90 في المخدة. كما ذكرنا هنا عندنا واجهه جوج، اللي بغات تخرج واجهات هذا راه طرف كبير، ها هو غتحيدي من هنا وجه اللي غادي يكون بحالهم. اذا غيكونوا عندك ثلاثة ديال الوجوه، ثلاثة ديال الفصام من هذا والنص ديال المخدة. هنا ذكرنا ثلاثة ديال المخاد والنص هي 4. بغيتي واجهه اخرى من الشميشه او لا دخليه les accessoires، يعني كيعجبك هذا الطرف ديال الثوب ها هو كبير. كما غادي يبان لكم حتى هو غادي يخرج لك واجهه ويخرج لك نص ديال المخده. شحال كرنا هنا؟ عندنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. عندك هنا أربعة غير ديال الوجوه وجوج ديال النصوصة، هي ستة ديال المخاد. وعندك هنا هذه صمطة البنات طويلة، ها هي، انا غنعبر معكم العرض، فيها 49 علين 50 البنات في العرض ديال الصمطه. بالنسبة لهذه الصمطه، بغيتو تكملوا بها المخاد كملوهم، بغيتو ديروا الاخر ديروا ديبارات حتى تخرجوا منها ديبارات، يعني اللي عجبكم. كما ذكرنا هنا حسبنا هنا مخد جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، مخرجة لنا هنا ستة ديال المخاد. غنمشي نكمل معكم الحساب. هادو دائما كنخليهم ديبارات. هنا حسبنا ستة، ها سبعة، ها ثمانية، ها تسعود، ها 10. الا كانوا عندك 10 ديال المخاد ومخرجه لك هنا جوج ديال الديبارات، بغيتي تكملي هادو ديبارات كيبقى لك تكمليهم مخاد، كيبقى لك الاختيار. الا كملتي هادو مخاد غادي تخرج لك، حسبنا 10، 11، 12، 13، 14 مخده، يا اما 14 مخده اولا غديري لي 10 ديال المخاد، جوج ديال الديبارات اللي غادي يكونوا في الدخلة ديال الصالون en face واحد الاخر، يعني اللي عجبك. المهم بالنسبة لهاد الحزيمه البنات كتبقى كامله، شو تبارك الله فيها اربعة ديال الوجوه ديال المخده. بالنسبة لهاد الحزيمه كاملة البنات كتبقى ب 230 درهم. اللي عجبها هذا الموديل ما عليها انها تسكريني وتواصل معايا. وعندنا هذه في ال beige clair، تعمدت انني نحطها معاها حيت حتى هي ديال الصاري. بغيتو تناسقوها معاها، تخدموها معاها، راه نفس الالوان البنات. الارضية في ال beige clair، الارضية ديالهم وحده، ها هي كما غادي تبان لكم هنا. والطرز ديال الصم، اللون ديال الصم راه بحال بحال، يعني داك الصم الصفر اللي كيبان لكم بحال هكا. يعني تعمدت انني نحطها، اللي بغات تكمل بها بحال هكا الرزيمه تكمل، حيت حتى هي اصلا ديال الصاري. بحال هذه غتحطها في وسط داك المخاد بحال اللي غتضوي داك الصالون، يعني داك الصالون بحال اللي كيتفتح. بالنسبة لهذه البنات انا غنعبر معكم العرض. شو تبارك الله الورده جات في الوسط. وهذه شفتوا هذه راه شاركتها معكم في واحد المخدة مخيطه، شتي كيحيدوا غير هذه وكيخرجوا منها العجب. المهم هنا عندنا 51 البنات في العرض ديال المخده. عندنا واحد، ها جوج، ها هما البنات، ها ثلاثة، ها أربعة. هادي وجهة، شو تبارك الله شي حاجة زوينة. ها هي البنات، عندك هنا إلا بالمجموع خليتي هادي واجهة، عندك هنا خمسة ديال المخاد. بغيتي تقسمي هادي على مصوصات تخرج لك ستة، كيبقى لك الاختيار. بالنسبة لهذه البنات كتبقى ب 60 درهم. اللي عجبها هذا الموديل ما عليها انها تسكرينيه. وهنا البنات عندنا هذه في سميتو في ال vert eau، المهم هنا البنات كاينه هاد الرزيمه داك ال vert eau اللي غادي لل gris، ماشي الاخر، ماشي المخضر. المخضر راني دوزتو معكم في الاول ديال الفيديو. كتبقى صمطه هادي، نتوما فصلوها كما بغيتو، تخرجوا ديبارات تخرجوهم اللي عجبكم انكم كتخرجوه من هاد سميتو. شوفوا الورده راها جات في الوسط البنات، مطروزه بهاد الالوان، فيها 34 في العرض البنات في سميتو. ها هي هنا عندنا واحد، ها جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، 11، 12 مخدة البنات. ها هي عندنا 12 مخدة من هادي. 12، 13، 14، اولا كان بغيتي ديريها في السداري اللي كيكون ما بين سميتو تخليها واجهه، ها هي مخرجه لك واجهه. 13 اولا 14 مخده. هذا وظفيه les accessoires سميتو، يا اما les accessoires، وحتى هادو البنات راهم كيخدموا في les accessoires. يعني هذا تدخليه في يا اما ها هو الا بغيتي ديري منه غير الكالدوات عندك جوج ديال الواجهات ديال les caldos. بغيتي ديري الكوسانات ها هو عندك 4 ديال النصوصات ديال les coussins، 1، 2، 3، 4، يعني كيبقى لك الاختيار كما بغيتي. بالنسبة لهذا الرزيمه البنات كتبقى ب 120 درهم. اللي عجبها هذا الموديل ما عليها انها تسكرينيه وتوصل. المهم هنا البنات غادي نشارك معكم هذا الطرف ديال الثوب، فيه 2 متر و60. يعني اللي بغات وحله في ديبارات او اللي بغات دير منه الفرماجات، هو غادي يخرج لك جوج ديال الفرماجات، ودوك الجناب اللي كيكونوا اللي كيتحيدوا من الفصاله غتخرجي منه المخاد اللي غيكونوا في الفرماجات. المهم هنا بالنسبة لهاد الطرف البنات فيه 2 متر و60، اللي بغاتو البنات كيبقى ب 250 درهم. يعني اللي بغات تكمل منه بحال هكا الفرماجات او لا ديروا ديبارات مع المخاد ديالو، يعني كان عندك شي مطروزه من هاد الالوان، يعني بالنسبة لهذا البنات راه كيبقى ب 250 درهم. هنا وصلت معكم حتى الاخر ديال الفيديو، كنشكركم وحده وحده والله العظيم على التعاليق ديالكم، على ال partage. سبحان الله العظيم، راه اش غنقول لكم، ديما كنقولها لكم وغنبقى نعاودها لكم في كل فيديو، راه الكلمة ديال الشكر قليله في حقكم. زعما جزاكم الله كل خير، زعما على دوك التعاليق اللي كتحطوا في حقي، والشهادة ديال الاخوات اللي كيدخلوا لعندي في التعاليق كيكتبوا بالله وصلكم الثوب كما شفتوه كما وصلكم، يعني la qualité ديالو مزيانه. راه شوف، راه ملي كنقول لك la qualité ديال الثوب راها مزيانه، راه في الحقيقة ديال التصوير، حيت ما عمر ما كيعطي الحق ديال الثوب. المهم هنا وصلت معكم حتى الاخر، اما اللي وصلت معايا حتى لهنا ما تنسانيش دائما من داك القليب او لا شي كلمة طيبة يعني كتخرج منك راها صدقه. وخليتكم في رعاية الله والسلام عليكم.